وانا مستحيل يعني انا انافس بنتي، يعني انافس الاء او انافس، يعني انا اريد اغار فنيا يعني. واقول مثلا من اني بعمر الاء ليش ما اجاني هيك نص، عرفت؟ ليش ما اشتغلت الشخصيات؟ يعني هاي الغيرة الفنية. اداها مستفز. اي مستفز، واني ابدا ما حاسدتها، انا حاسدتها حبا بيها، واقول الله يحبها انه حظاها بذيك العشر فرص. ومن حضرنا للتكريم وافضل عمل وافضل عمل، بحيث اني على قولة المصري زبهليت من توزعت الهدايا، افضل عمل وافضل تاليف وافضل كذا، علما انه انا ما ادري الخلف الستار، يعني لانه كواليس 20 اكيد كواليس 10 تشبه كواليس 20. الكواليس انا ما كنت حاضره، كيف هسه انا حاضره كواليس 20 وشايفه مصطفى شو يسوي، وشايفه المخرج والكادر شو يسوون من يصير عندهم تصوير حلقة، وشلون شدة حزام وشي يحضرون وشي يحجون.